الزول في الاول السلام عليكم بونجور ا tous j'espère que vous allez bien de nouvelles comme d'habitude dans l'actualité c'est que نهضر في deux sujets le premier sujet c'est le soutien des supporters à l'équipe de la GSK il faut نهضر في الاسطوره et le deuxième نهضر في البروشين ماتش لا GSK contre Berkane donc تشوف لايكيم تابوني مع لاشين خلي دي دوموندين نهضر في لو سوجي كي في لا كانيوت في لو سوجي كي السوتيان لي سيبورتور لاد et l'appel ديوسان sur beaucoup de personnes ديوسان باش يعاونوا ليكيب لا جي اس كا ميم قبل تو لونسي لاسوسياسيون لا كانيوت لاسوسياسيون لي زامي لا جي اس كا لان كرا امريكان داير فيلادلفي يخدمون راسومبلومون لي سيبورتور لان غاشي جي اس كا سي با ان سامبل سي با ان كلوب اوردينير فوالا دورات نسفهم سي با ان كلوب اوردينير اي بارتو لان بارتو غاشي سوالو ندير غاشي بارتو لي كوس لا ماليزي غاشي قالنا كنعاون جي اس كا سي وكي سي با ان كلوب اوردينير سي با ان كلوب والحون تاع لي فرازني يقلحون افيك دي بتي خدم 50 لي فيديو نهضر في سوجي كاينين دونك لا بريمير شوز كايني تاكي بوسينا دا خدمه دابا في شغل كايني باسكو جو بونس بلي لا باج لا جي اس كا t'annoncer de شغل كايني دونك سي اوفيسيال دونك t'annoncer de moyen comment soutenir l'équipe les supporters ils vont soutenir l'équipe تبغى تسوتونير ليكيب سوتوني ليكيب تاع لا ميثود ام كارت تسوتونير كان اكيد دا موين تبغى ضرت تسوتونير ليكيب وتسوتوني على ليكيب دايك ولا شو كيحرصن ولا شكون وكي حرصن دايور لا كانيوتي لونسين لي زامي لا جي اس كا المارش طري بيان سا بروف بلي الغاشي بغانا نعاونن ماشي ميت بدار الصح الغاشي ديسبارين باسكو السن نكوني صافي بارتي دو جينيتيكمون نكوني صح شينا نخدم لنا غنا مي ما فوضى صح انت مزوره الاولن مي داكي خاطي داكي فانند بلي نو الغاشو بغانا هذا الاولن الغاشي بغان هاد السلكن ليكيبا كاين ابارينك فغا هضره في وث حاجه داكي تمزوروت بلي ماشي ذرعيب وجامد يريد ذرعيب تعاون لا جي اسكا جامد يريد ذرعيب تعاون لا جي اسكا سي اون فيرتي تعاون لا جي اسكا فوالا كدروك راينو pour ma part le parti politique qui c'est la GSK j'appartiens à aucun autre parti politique c'est qui ça me joue ثيشنات du fait que ما نهضر في الغاشي كيقارن من لا الذي ياكل يدري منها كاين باسكو لان زمرا ديال لي سيبورتور ils sont pas d'accord avec ملان وتسوتونينا لا ملان مي يدعونا لا GSK باسكو ثقينين يجي ديون يخدم داخل الكلوب لا جي اسكا يخدم داخل الكلوب انايا ديال ان بروبليم مقرب مليح ونسيت واسمي قال له موحشي فحنا شو قبل هذا مثلا رحمه ربي اسمي قال لي نهضر في شغل لان بلي لا غاشات تيخرني ليديولوجيا كيني لا جي اسكا ماشي باقي لا جي اسكا نغوك هو ستان امبلويي داخل الكلوب ستان امبلويي داخل الكلوب بليزيور فوا يدنا من لا سي ان امبلوي يسد ادي يخدم ديال لا جي اس كا ادي يخدم داخل لا جي اس كا كم يسد لافاني ادي يخدم ديال لا جي اس كا كم يسد لو كونطابل ادي يخدم ديال لا جي اس كا سي ان امبلوي داخل الشركه داير اقشيشه كيني داير وكيني كود هضره يخدم لا تيزينس دي لونيفرسيتي اف كومون فونكسيون لا سي اس بي جي اس كا شي عيد لا ميموارني الله يبارك مقرش ميموارني داير ما توالي دسينيغ الحواس كان ستاوي مي سفهمتو كم كيتلحو لا سي بي جي اس كم كيتلحو لونتربريز كايني يسفهمت داخل كم كيتلحو دونك وين بغا سيونو سينا ديغار نغونو فغالا ديغار يا دو كاتيجوري لي وني سينا ديغار الله غير مي زمرا دي يسفهم يسمع دار واحد يحوس الا يون ويفغار هذا داول اكاكي لي فيزاتس اكاكي تلحو شيني خاطي شيني وقاديه ويذا وين دي ويذاكي فوالا تاكيني هذيك فوا كان فلاس ou ça dure depuis beaucoup d'années. Il dit, on va prendre des exemples, des matchs de Ligue des Champions le 1er novembre, le stade toujours complet. Soyons d'accord. Le stade toujours يتشور. مي ما تروح هذا شحال لي بي يتزنز لا جي اسكا يتزنز لا ديريكسيون لا جي اسكا شحال لي بي يتزنز هتفض 6000 alors que لان 25000 personnes داخل الستاد لان 26000 انت لان 20000 بي انت لان جوست زولا داكيني قدام فيتير لي طرا لي ونستنيو الطرا داكي بروشين فيديو ان شاء الله وانت دام فيتير داكي
انت دير ريبوندي انت باسكو يشنا كل ميليوغي انت راه وندير ريبوندي ماشي دينكي دونك ما ديني اسوتوني لا جي اس كا تولي كرا الغاشي قرناش تعاون لا جي اس كا مي هذا وين يدري مناكيني لا كريز لي بارتو دي الموند الليغ 1 لا بيس دي سالير اكل لي زيكيب سوا سنتنا ثلاثه سوا 5 كلوب pour le moment ça négocie la baisse des salaires PSG mais PSG نضرب لي يصبوا على السالير قطر البترول قطر الغاز قطر تصب هنا مارسيل كيف ساعه شويه لي فينانس مي عندنا نوك صوب لك لان دي كلوب كي سون لحونا لافايت اللي سبان لي جوار من برشلونه سنقصن 50% السالير ناس باش تسوا خلاص لي خدامنا الكلوب سا سي با مي غير زعما ما دور الله جياس كاش ولا خاطي لا الوغ كو لو كان زعما وقفل لا جي اس كات اللي تلعبوا بيان الجوار تو خلاص الوقت يافي اوكان بروبليم دو فينانس مي دوبي 15 ans سي لا ميم هيستوار دونك ولا غير كيغار مي تبضوا الوقت الصح وين يحمل لا جي اس كا يحمل ليكيباكيا يحوس بلي ذي ثمنيس يحوس بلي لا بارتي ان سيت ايكيب يبغى تعاون هذا ما كان ونبغى تعاون اش تعاون راه هي قلنا يا باك دومبيغويتي يا باك دو فوالا داي غاني غاديني او بروشان مود نو غالون ديتاي في لي في غيني بروشان ماتش راجاسكا كونتر بركان لافاني يهضر لا كونفرنس بريس نيادن يهضر في لي جواريس مشاريين لا روند مونسل ديال بروشان ماتش كونتر بركان ادنسري ليكستريم Ouais, qui reste au tenant du titre. Bon, on a vu qu'ils avaient quelques difficultés les derniers temps. Non, ils ont changé d'entraîneur. Voilà, donc ils vont être très motivés parce qu'ils ont perdu contre Coton, donc il leur faut à tout prix gagner contre nous. Donc on s'attend à un match difficile, costaud de la part de Berkane. Mais en même temps, nous, bon, on est à l'extérieur, on est solide. Maintenant, la question, ça va être la récupération. Est-ce qu'on va arriver? On a 5 jours pour récupérer, préparer le match. On va voir si on arrive à bien récupérer des efforts qu'on a fournis les derniers temps. Si on arrive à bien récupérer, je pense qu'on est capable de gêner cette équipe de Berkane et d'aller là-bas chercher un bon résultat, un bon terrain. Donc voilà. Le truc, c'est est-ce qu'on va arriver à bien récupérer de tous les efforts qu'on a fait? J'aurais souhaité qu'on arrive à faire la différence plus vite pour pouvoir faire tourner un peu plus. Mais bon, les circonstances ont fait que c'était important de gagner et que c'est pas facile de faire des changements, de faire entrer des joueurs. Lorsqu'il y a un 0 comme ça, c'est pas toujours évident. Parce qu'on sait ce que font les joueurs qui sont sur le terrain, on sait pas ce que feront ceux qui vont rentrer. Donc voilà, donc, on va faire avec, on va essayer de récupérer le maximum, de trouver les moyens de récupération et de bien préparer tactiquement aussi ce match parce que bon, l'équipe de Berkane, après ils ont changé d'entraîneur, mais bon, ils ont un système de jeu un peu particulier et bon, il va falloir bien l'étudier et bien travailler avec les joueurs si on a le temps. Donc the beginning pour ma part الماتش against بركان شحال يكون ولا راه لا جياسكا دون زان ماتش ندير السيناريو هذه مخالف مليحه في لي ماتش نيادان سي تادير ديال الماتش against كونتر بركان ماشي لا جياسكا اللي اوبليجي تبرودوي الجو قلت مزوارز دونك بركان كي سوري اوبليجي تبرودوي دو جو وبركان توجور تولي تبرودوي دو جو كونتر نابسا ستار كونتر ليكيب نين كوتون سبور اي نو ثاني دي برودوي دو جو لا دوزيام شوز ميدي هضر لافاني هذا داف لي جوار هذا زر نخيلا يفون بوكو كورير ديال الماتش كي ديز دو كونتر بركان ستادير كو نتا يغلق لي زيسباس وهذه شي هذه قيم توجور concentré, toujours regroupé, le bloc a se déplacer en bloc, en même temps ils se rencontrent rapidement, donc elle profiter les espaces يتسجل l'équipe mécanique تسجل les espaces انشط اللاعب وتبروفيتي هذيك السن نابسا ستار مي تبروفيتي مليح هذيك السن كوطون سبور نابسا ستار تبروفيتي لي اسباس يتسجل وناناليزي الماتش ديال نابسا ستار كونتر بركان دونك هذه بروفيتي شغل كيني ولا تروازيام شوز يقلن مليح هذه كيف لاسلافاني سيك من هضر في لا جياسكا لو سوجي دو ديسكوسيون من هضر في لا جياسكا وسناغيني من تاناليزي لا جياسكا لا بروميير شوز غادي توغالن سي لينيفيكاسيتي اوفونسيف وين تسقسي كاين وتماركينا وين تسقسي تماركينا وين تسقسي كاين يسكري دي زوكازيون مي تماركينا مي سي لو ميم كالا كود بركان تسكريين دو بوكو دوكازيون مي تماركينا
تكراند بوكو دوكازيون مي تصاراتين دون مانيير ومفهومه راه دونك اقلاغ دون زان دويل دا وين اري كونكريتيزين لي زوكازيونز باسكو لا جي اس كا تسوى لي زوكازيون كني فوي لا تسوى لي زوكازيون كونتر البركان وبركان تسوى لي زوكازيون كونتر لا جي اس كا دونك اري سيوضان هذه لي افيكاس نتا ايفيدامون اري يربحن افيكاس لو بلو رابيدمون بوسيبل ديال الماتش كيني باسكو ان بوت لا جي اس كا يبدا لا فيزيونومي الماتش ان بوت لا جي اس كا بركان تفتح اكثر العاب ان بوت بركان لا جي اس كا دونك امشي يورغانيزي ماني سلافاني ايفيدامون يمكن يتوالف مليح هذه لعبه بالونات هذه برودوي الجو مي ايفيدامون استحيل il va s'adapter à l'adversaire il va s'adapter au RC بركان دونك فوالا بضد دارتها كاع لا بويا ساكيني لا كود البروشا ماتش بركان اسكو تولي لا جي اس كا تلعبون كونتر اي كيل لو سيستيم دو جو تولي هذه الحوا كود لا جي اس كا ذاكي جو بارل بيان سور وزابوني ابيتوال لا شين ويدي تابع لا شين دي بي تري لونطون اي زرا بلي سامي بتيت ايدي كون دينا قيم ديال هنا مي قالت كد نظر في ليكيب مبركان اون ديتاي الباركور الناس سكو ساكيني دي شامبيونان الماروك يسعنا اللي ماش درطار شامبيونان الماروك يلحوها من الساعه يلحوها من الربع ولا شو كنت مسخه من الماري بروغرامي دوماج دو روطار يتلمس لا كاف ابري الميركاتو ايش هاي الدنيا وقت بدوار كون دينا قيم ديال هنا ما تمنيت